حبيبي، إذا أهلي رفضوك لما بدك تخطبني شو بتعمل؟ تصير مايتي بتوقف تتمناني تضربي بشكلك انت واهلك. خاطرك لسه هتحكي معه؟ ايه طبعا، كل يوم على الفيسبوك. بتحبيه؟ هيك بموت فيه، بسعى وعسق. وين هو؟ مع البنت اللي بحبها. ومين هي؟ لك كمان انا، بس من حساب تاني. ده واصي على اكل من برا، تاكل اوصيلك على شي؟ فكده زلمة الاكل من برا كله دراسين وبيموت. فكده راح ادفع مونتك. ايوه، اذا بدك تدفع انت اختلف الحكي. معناها تجيب لي 2 همبرجر وواحدة كباب، 2 شاورما وعلبة بيبسي، صفت بطاطا ومايونيز، صحن حمص وصحن متبل بشوية سلطات وبس. صعب؟ طماع طماع طماع. تعرف انه بقدر اميزك من بين الغزال؟ كيف؟ لانك البقرة الوحيدة اللي فيهم. ومين دوز البقرة؟ هذا اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة، في منتصف الجبهة والله.